This is the tragedy, and you have to forgive me. The American media is either lazy or ignorant. كيف ساهم الإعلام الغربي في صناعة الإرهاب؟ وما هي أخطر الأساليب والاستراتيجيات التي يتم استخدامها؟ وهل سنرى بن لادن جديد في قادم الأيام؟ السلام عليكم، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم جمرة. تعد سياسة صناعة الأعداء والمخاطر والتحديات الواقعية أو الافتراضية واحدة من أهم سمات السياسة الخارجية الأمريكية، بل والمفصل الحيوي الذي تستند عليه نظرية الأمن القومي الأمريكي. ومن يتتبع تاريخ العلاقات الدولية الأمريكية منذ نهاية الحرب العالمية الثانية حتى اليوم يجد أن الولايات المتحدة كانت في عملية بحث جدي ومستمر عن أعداء ومخاطر دولية ترسمها لنفسها وللعالم من بعدها. فمثلا بعد انتهاء الحرب الباردة وانتفاء الخطر الشيوعي، وجدت أمريكا ضالتها الجديدة في الإرهاب وأسامة بن لادن لتجعل منهما أعداءها الجدد. فمثلا أسامة بن لادن لم يكن بتلك الشخصية المعروفة، كانت أول مقابلة صحفية له عبر الاندبندنت عام 93 بعدما سحبت السعودية الجنسية منه، ومن ثم أول لقاء تلفزيوني لبن لادن كان مع CNN عام 96، وبعدها كان مع الجزيرة عام 97 و 98. الغريب في الموضوع كل المقابلات التي أجريت مع بن لادن حذفت بعد تفجيرات سبتمبر. كانت تلك القنوات التلفزيونية والصحف المستقلة شكليا عبارة عن أداة تخدم الأهداف الإرهابية، فتحولت تلك المنصات التي يفترض أن تكون محايدة إلى وسيلة لنشر التطرف والإرهاب. إذا سمحتوا لي خلونا نشوف جزء من المقابلة المحذوفة اللي توصلت لها جمرة لبن لادن واللي عرضت على قناة الجزيرة. فالمستهدف إذا يسر الله سبحانه وتعالى للمسلمين كل رجل أمريكي هو عدو لنا من الذين يقاتلوننا قتال مباشر أو يدفعون الضرائب. المضحك في الأمر أن أسامة بن لادن على قائمة المطلوبين. كانت القنوات التلفزيونية الأمريكية والجزيرة أيضا تستطيع الوصول إليه وتنسق للقاء معه دون أن تتمكن وكالة المخابرات الأمريكية من الوصول إليه أو معرفة مكانه. وعلى الرغم من أن المقابلات التي كان يظهر فيها ويهدد بتفجيرات في السعودية والخليج وحتى أمريكا، إلا أن الإعلام كان يصفه بالمعارض. ولكن بعد التفجيرات تغير الحال، صار يصفونه بالسعودي أسامة بن لادن. Your government dug into who these 15 people are and why they did it to us, what they did to us on September 11th. But Chris, you just proved my point. You cannot take yes for an answer. I'm saying we called them terrorists before 11 September. You called them dissident. After the 11th of September, the same people became terrorists to you. You switched their category from dissident to terrorist. For us, they are terrorists. But why doesn't this family go after them? Why don't you freeze the assets? This is the tragedy, and you have to forgive me. The American media is either lazy or ignorant. This man, his family froze his assets. They disavowed of him. They disowned him. The government stripped him from his nationality. بعد مقتل أسامة بن لادن أصبح أبو مصعب الزرقاوي العدو الأول للعالم بدلا من بن لادن. ومع انتهاء مرحلة الزرقاوي التي استفادت منها إيران بدرجة كبيرة جدا تحديدا لتأجيج الحرب الطائفية في العراق والمنطقة ككل، بدأت مرحلة داعش بقيادة أبو عمر البغدادي، ثم مرحلة أبو بكر البغدادي الذي تمكن وخلافا للمنطق عام 2014 من احتلال الموصل بدون أي مقاومة تذكر، وهو ما أثار التساؤل حول حقيقة هذا الرجل ومدى قوته والدور المناط به. الأمر للأسف مستمر حتى هذه اللحظة. استراتيجية صناعة الأعداء، إبرازهم واحتضانهم كما شاهدنا مع الجولاني مؤخرا المدرج على قائمة الإرهاب، ومن ثم المحيسني المدرج أيضا على قائمة الإرهاب، واستضافتهم عبر القنوات الأجنبية، وإبرازهم
كمعارضين لدولهم، على الرغم من أن ولاءهم المطلق هو للقاعدة. خلونا نشوف. تاريخ، سجل يا تاريخ، اكتب يا أمة محمد أن تنظيم القاعدة في الشام أعلن في اليوم 11 من رمضان بقيادة الشيخ الفاتح الجولاني تطبيق الشريعة الإسلامية. ورحمة الله وبركاته. حي الله أم عبد الرحمن، يا مرحبا. أسأل الله أن يحفظكم أنتم أمهاتنا أجمعين ببريدة وما حولها وبكل أمهات المجاهدين. أسأل الله يثبتنا وإياكم. هنيئا لك أن هذا البطل يكون إن شاء الله عروسا في جنات النعيم هذه الليلة مع حور حسان مقصورات في الخيام. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل اليوم عملية مدخنة في أعداء. أنتم متخيلين أن المحيص اللي شفتوه قبل شوي عادي الحسابات في السوشيال ميديا يغرد عادي على مدرج على قوائم الإرهاب وما يتم إغلاق حساباته، وقبل فترة طالع مع نيويورك تايمز. الآن ننتقل من استراتيجية صناعة العدو إلى استراتيجية نقص المعلومات. تقوم وسائل الإعلام بإخفاء المعلومات التي لا تريد نشرها. على سبيل المثال دور أمريكا فيما يسمى بالربيع العربي التي لم تنشر وثائقها إلا مؤخرا. وأيضا معلومات ظهرت مؤخرا هي أن هيلاري كلينتون كانت تصف بالحاج في الإيميلات المسربة بأور بوي أي صبيانة. وما ننسى المثال الآخر عندما حجبت الإدارة الأمريكية المعلومات التي لا تخدم أجندتها السياسية المرحلية، خصوصا ما يتصل بعلاقة تنظيم القاعدة بإيران من أجل التفاوض على الاتفاق النووي في عهد الرئيس الأمريكي الأسبق باراك أوباما، في حين تم الإفراج عنها في عهد إدارة ترامب. أخيرا وليس آخرا، استراتيجية ستار المعلومات، أي ستر المعلومات بالمعلومات من خلال تجهيل المتلقي وإبقاء الجماهير كمشاهدين وليسوا مشاركين. والأمثلة كثيرة. مثلا لا تكف وسائل الإعلام في العالم كله عن التذكير بضحايا سبتمبر، وفي المقابل لا تجد لها تعليق واهتمام بما حدث ويحدث في العراق أو حتى أفغانستان، أو ما تقوم به ميليشيات الحوثي من جرائم وانتهاكات في حق الشعب اليمني. الاستراتيجيات الخطيرة كثيرة وتتغير حسب المعطيات، فكلما أصبح الهدف أكبر كانت اللعبة معقدة أكثر. هل اتضح لكم كيف يتم صناعة الإرهاب؟ ألقاكم قريبا في حلقة جديدة من جمرة. إلى اللقاء.